وصيت الكربلة لما تدخلوني احتراما لابو فاضل قبل نزلوني ودخلوني بضريح الكافل العطشان وما قلكم هواي شوي خلوني واريد ادخل واقول له ذنوب عد هواي واريدك انت واخوانك تحضروني دخيلك يا ابو فاضل لا تفشلوني اريدا منك تحاكي لاخوك حسين واريدا بالقبر انتم تنزلوني على زينب اخذكم كاتب اش كم بيت ومن خدامكم مولاي يحسبوني انغريت بدنيا غبر وكنت طايش حيل طفل ما افتهم مولاي يعذروني الناس بكل خميس تزوركم ترتاح وانا ذنوب احمل تارسمتوني